بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللهم ألق النوم والسكينة على حامل هذا الكتاب بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللهم ألق النوم والسكينة على حامل هذا الكتاب بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللهم ألق النوم والسكينة على حامل هذا الكتاب بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللهم ألق النوم والسكينة على حامل هذا الكتاب بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللهم ألق النوم والسكينة على حامل هذا الكتاب بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللهم ألق النوم والسكينة على حامل هذا الكتاب بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بكلمات الله التامات التي نام بها أصحاب الكهف والرقيم. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. اللهم ألق النوم والسكينة على حامل هذا الكتاب بألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.